السلام عليكم. يا رب تكون الكل بخير. اليوم جمعة 25/2. ثلوج نزلت عندنا تقريبا الساعة 4، وحاليا الساعة 12 تقريبا 12:30. وهذه أجواء المنطقة، هذه خلف البيت. المفروض تتوقف العاصفة تقريبا الساعة 6 أو 7، الله أعلم. هاي يشتغلون ينظفون الثلوج. عملنا المدخل الشارع، أنا مشيت من خلف البيت. مسكين ينظف سيارته، حاب يطلع الشغل. السيارات كلها مغطاية بالثلج. ربي يحفظ الجميع وجمعة مباركة.